سلام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد عن أسعار الأورو والدولار والجنيه الاسترليني في السكوار مقابل الدينار الجزائري. 100 أورو اليوم يشروها عليكم 2,750,000 حتى 2,760,000 ويبيعوها لكم 2,780,000. 100 دولار أمريكي يشروها عليكم 2,350,000 حتى 2,360,000 ويبيعوها لكم 2,370,000، وكاين اللي يبيعها لكم 2,380,000. 100 pound أو الجنيه استرليني يشروها عليكم 3,100,000 ويبيعوها لكم 3,140,000. 100 دولار كندي يشروها عليكم 1,680,000 حتى 1,690,000 ويبيعوها لكم 1,710,000 حتى 1,720,000. الأسعار هذه تتغير بشكل يومي وتختلف من منطقة إلى منطقة ومن شخص إلى شخص. نتوما اليوم إلا شريتو ولا بعتو كتبونا في les commentaires بشحال شريتو ولا بشحال بعتو مع ذكر اسم الولاية. في الأخير ما بقى لي غير نشكركم على المشاهدة، وما تنسوش ديروا لنا like و commentaire و partage، وإلى اللقاء.